هلا والله، معكم أخوك محمد نشيط، وفي الحلقة الثانية راح نكمل قصتنا مع أنس وأصالة. راح نكمل من وين انتهينا. كل شيء راح يصير، كل شيء راح تشوفونه، تسلسل الأحداث هي نفس الأشياء اللي صارت معاهم. راح ناخذكم معاهم في جولة وحول عالم أنس وأصالة. شنو الشيء اللي ميز أنس وأصالة؟ شنو الشيء اللي يخلي صناعة المحتوى مع أنس وأصالة يكون مختلف؟ هذا السر راح نعرفه من عائلة أنس وأصالة، راح نعرفه من أصحابهم وصناع المحتوى في الوطن العربي. أكبر صناع المحتوى راح يكونون معنا، وراح تشوفونهم يتكلمون ويناقشون شنو الشيء اللي يميز محتوى أنس وأصالة. من قال لك أول شيء إنهم حامل أنس وأصالة؟ أصالة حكت لنا، بعثت لنا واتساب مسج على الفاميلي جروب، بعثت صورة للجهاز البريجننسي تيست عليه بلس، بعثت صورة البلس في 100 مسج بالفاميلي جروب. فتحت الواتساب وشفت أصالة ودت صورة إنه هي حامل. كانت العائلة كلها مجتمعة واتصلت علينا وحطيتها على السبيكر، قالت لي بسرعة وين ماما؟ قولي لها إنه أنا حامل. احنا فكرنا شو مقلب هاد، شو اللي صاير، عرفت؟ فبعدين دقيت لأنس، أنس كان لسه شايف المسج، هو لسه ما كان شايف أصالة. ما كان يدري؟ لا، أصالة كانت بالطابق الثاني وأنس كان بالطابق الأول، وأنا ما كنتش عارف، أنا كنت الحمام الثاني. فجأة بيجي رسالة بلس ساين بلس، يعني هيك. قلت له أنس شو عم يصير؟ أنس ما بيرد. اتصلت فيهم، I was like هاي كيفكم بلا بلا بلا. ما كانوا عم يحكوا، حسيتهم like جد في شيء غلط. I was like what's wrong? They're like we're pregnant. I was like it's not a joke. أنس شو عم يصير؟ ما بيرد. بعدين سكرت معه انه عم يعني هو رد على التليفون بس ما بيرد، ما قاعد يتكلم، ما عم يتكلم. سكرت التليفون وانا احكي well what's going on. I was like شو يعني جوجل أصالة جابها. It was like scary, and then والله قعدنا احنا الاثنين هيك بتاخد. I was like okay this is right. ولا حدا عم يحكي الساعة 6 الصبح. يا man's like bro توكل على الله amazing. And then mom was like ما شاء الله. Emma was like oh no والله. And I was like بس oh my god that little girl is so cute. She's the cutest. It worked out for them too. everything changed. That moment? No, after Mila. Everything. كل شيء بحياتنا تغير. ده. It's just a new thing, a new baby. فحياتنا تغيرت من ناحية البيبي، ولكن الشغل، اليوتيوب. I got a raise واشتغل يوتيوب معي بنفس الوقت. It's so weird. تحس إنه بركة؟ أنا أحس روحها طيبة. It's بركة على حب، على نعمة، على you understand معنى الحب. الواحد بيحس حاله خلص لقى الحب في أمه، بعدين بيلاقي بنته، بيلاقي الحب في مرته، بعدين بيلاقي بنته، and then خلص there's nothing past the baby. I'm sorry honey. هلا قلت له إني بحب ميلا أكثر منك. What kind of 10 minutes is this? I'm sorry. أحس حياتهم كلها تغيرت بعد ميلا. Yeah, like Mila like ولدت like بيجي لهم خير. yes, like Mila like opened their life up, like حاسة so innocent, and that's what brings so much positive energy, positive. العالم بيشوفوا كل هالأشياء and it like attracts them, you know, like ولد عن جد بيفتح all these doors, like it's amazing. أول مرة شفتها لميلا لما إجت أختي تزورني. I think كان عمرها يمكن 4 شهور. كانت أصغر شغلة أو إنسان حسيت إنه شفته بحياتي. نتفة. هيك هالقد هيك صغيرة كأنه رولي بولي، بتعرفوا هذا رولي. والله اشتقنا لهم لأنس وأصالة جدا، بس إذا بيضلوا بأمريكا يبعثوا لنا ميلا أنا ما عندي مشكلة. والله أنا نفس الشيء. ميلا بتجنن كتكوت. بدي أكلها. ميلا is really cute. ميلا بتنحب بطريقة فظيعة، كتير كيوت وهيك تحسها هيك صحيح هي كبيرة يعني، بس بتحسها هيك كمان. ميني أصالة. يعني أنا بصراحة بحضر حلقة أنس وأصالة ببلش أدور عروس اليوم اللي بعده. ميلا حببتني إنه يكون عندي بنت. بس الضحكة. I love you.
صراحة صار نفسي استعجل في الزواج بس مشان نفسك والله العظيم بنت، بس الحمد لله يعني لو اجى ولد او بنت عادي، بس انه بنت. خلص شباب بدي اتزوج واخلف. نعمل هي اكتشفت انه انا معلم حتقضيها بك هلا. كانت بيبي صغيرة، كانت لسه يمكن ما تعرف تمشي اول ما شفتها كمان، غير لما اجت ثاني مرة، غير لما اجت ثالث مرة، صارت كل مرة عم بتصير فرحة اكثر. فهمت انه خلاص انه بس بدها تتسلى، بس بدها تنبسط، تطلع، بتضحك، بتحكي معك، تتناقش معك. فهمت؟ توقعتي انها بتكون محبوبة لهالدرجة من كل العالم؟ ميلا ولدت نجمة هي. يس. وجمة يعني في السماء. لما عرفت انه مع ميلا انا اللي عملت الحفلة جنس الجنين for ميلا. انت جبتي الفكرة للعالم؟ يا انا جبت الفكرة. انه شفتها كثير انه العالم كانوا عم يعملوها، قلت انه شيء حلو. لك انا وأصالة عملناه كل شيء سوا، بس انه كانت نحن عملناها. فهالمرة انه كمان حسيت انه رح نعمل نفس الشيء، بس ما لاحظت انه ما شاء الله من وقت ميلا لهلا قد كبروا. كانت فكرة لارا، ولكن أصالة ولارا they come from the same culture. بس لارا هي اللي عملتها إلنا، هي اللي راحت على المستشفى، هي اللي أخذت الورقة، هي اللي خبتها، هي وأسامة راحوا اشتروا الألوان and كان very simple in the backyard. جميلة حقيقية يعني. وأنا كان بدي بنت. أنا شو ما إجا الحمد لله، بس بدي بنت. هلا صار عندنا 3 توأم وميلا، نايا وليان وميلا، بس قبل ما كان في عادتكم ابدا. كله شباب، كله قاعدين ماشيين رجل حدا طير، قاعدين كل واحد ياكل صحن مقلوبه بخلص الصحن كله فورات. الشيء الجميل ان فكرة لارا وأصالة للكشف عن المولود كانت شيء حقيقي، وكانت بداية الشيء اللي احنا نعرفه عن عائلة أنا صالة في الانترنت أو على اليوتيوب. محتواهم اللي نعرفه كله حقيقي. وقت يتكلم عن حقيقة الموضوع ما كانوا يتوقعون ان المحتوى راح يوصل للي وصله من مشاهدات، من متابعات، من انتشار، لكن عملوه لتوثيق لحظتهم، لتوثيق الموضوع لعائلتهم، حتى وقت اللي يكبرون يتذكرون هذه اللحظة. وهذا الشيء الحقيقي والسبب اللي خلاهم يصنعون هذا المقطع. عندنا صارت في يوميتها بتذكر خناقة على الاسم، نحن الشباب أصحابنا وصرنا نكتب أسامي، كان تاليا ميلا وخلاص كذا. شلون وصلتوا لميلا؟ كان في فوت، أظن الفوت على فكرة تاليا. ميلا أصالة اختارته آخر يوم، أنا إجا سألت أصالة، قلت لها أصالة قرري تاليا ولا ميلا هلا، خلص قبل ما تدخلي. قلت ميلا، قلت أوكي، قلت خلص ميلا. الشجرة الذي تظلل ما حولها، فهي شجرة كبيرة ومو بس بتضلل الناس، بتضلل الشجر التانيين. ميلا لما خلقت أول شيء كان أول فلوج بتوقع تصور وقت أنس مصوره، وما كان في any idea أو any فكرة إنه هذا الفلوج حيكون something big. يعني هو عمله من باب إنه أنا بدي أصور الفلوج بضله لبنتي، فيوتيوب كان عمل له عمل بحبه، متابعين بحبهم، ولكن نفس الوقت الفكرة الانطلاقة ما كانت بأي غرض شهرة من أول ما اتولدت ميلا أبداً. فكنت بناوي إن أنا أبدأ أنزل فلوجات عن حياتي على القناة، فإجت ساعتها قصة الولادة. يمكن هذا أول فيديو أنا منتجته معه، يعني شفت المقاطع لما الولادة وبيصير السكرين أسود ودقات القلب، أنا قعدت فوق راسي عم أقول له حط هيك، عمل هيك، غير هيك، لأنه جدي هو دايركتور، أنا بقول له أوكي لازم تعمل القصة مثل فيلم. والدي ياسر المالح هو كان كاتب وإذنه موسيقية وبيلحن، فقلت لحالي هي أكيد طالعة لجدها. يوم 16/6/2017 عرفنا أن الماما حامل فيكي، ويوم 23/9/2017 عرفنا إذا أنت بنت ولا ولد. اليوم تاريخ 13 هلا 13 حيصير 13 فبراير والساعة 11. كان في رسالة، الفيديو في رسالة بدايته نهايته رسالة حب كاملة. القصة بدي اياها تشوفها لما تكبر. الحمد لله على السلامة، وإن شاء الله حياتك تكون مليانة بالخير والبركة، وتكبري وتصيري أهم واحدة بالعالم، تصبحي على خير يا عمري. وما كنت حتى يعني صورتها مو لبلوج، يعني التصوير ما كان لبلوج، التصوير كان لإلي. مستحيل توتر، مستحيل الأحاسيس إنه حكون أب بعد ساعة ساعتين الله أعلم. طابع فلوجي يعني ما بتتخيلوا شو حاسس هلا. like in my head لما تيجي ميلا لما تكبر حتشوف أبوه هيك عم يحكي. الله
أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. ما بتحس عم نصور الفيديو بس مشان بدنا نجيب فيوز؟ طالما دخل هالتفكير بتحس انه فيديو فيك، او مثلا في ناس بيسووا الفيديوهات بس انه شو بضخم الموضوع وبيسووا انه لا ما تتوجع استني شوي خلينا نجيب الكاميرا، بس لا بتطلع معهم طبيعيه واصاله طبيعيه، الاثنيناتهم طبيعيين فبيطلع معهم كل شيء عفوي. واتس نايس انه بكره مثلا ميلا تكبر تشوف هي ايمت زحفت وهي ايمت سبحت. الزلمة اللي بعده ناس يحبونا عندنا صرت تكتشف عفوية أصالة، الشغل، الحب، ميلا، بسرعة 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 تلاقي القناة عم تنمو والأرقام عم تعلى اوكي ريلاكس. كيف هاد صار؟ ايمتى صار؟ كيف صار؟ عم يحكوك اوه صار هذا صار شغلك لا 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 لا. بعدين صار طلع التيم حوالينا 10 أشخاص غرفة، كنا أنا وميلا وأصالة بيسمنت. أصالة على الكاميرا هي أصالة نفسها برا الكاميرا تمام. أصالة يا زلمة أنا ما بعرف أحكي هيك حكي بس I don't know والله ما بعرف كيف بدي أقول لك بحسها بتشبهني يعني بستمتع معه بحس إنه أنا معها بحس إنه أنا وياها مثل كأنه ولاد صغار عمرهم 12 سنة they're so excited وبنطلع من مطعم لمطعم بعدين من المطعم للسينما بعدين. أصالة أطيب بنت بشوفها، قلبها طيب، بتحكي على لسانها بتحكي يعني إنه خلص اللي بقلبها على لسانها، كثير فرحة يعني بتشوفها بتصير بدك تضحك، بيطلع معها الكلام مش طبيعي ما عم تضحك هيك أنت وأنت شو بتسوي، ما بتحس إنه بنت ميلا، بتحس إنه أختها الصغيرة يس رهيبة. أصالة لا ما في وصف لأصالة صراحة يعني. لما بتشوف أصالة ما في شيء هيك تمثيل كثير طيبة، كنت أخاف منها ما بعرف ليه، كنت أشوفها دائما مع ناس وهيك كنت أسلم عليها السلام عليكم من بعيد بس أستحي صراحة ما بعرف ليش، خلاص كل شيء بيرفكت عندها بدون تصوير، والله العظيم بدون تصوير بنكون قاعدين بتلاقيها تردد تلم تعمل كذا تحط هون تشيل هون تسوي هون فهم أشخاص يعني هي أصالة جدا منظمة. أنا أنسى أنا أيوة عايش كل شيء صح، نفس الكلام اللي بيحكوه حتى بالبودكاست انه أصالة بتخرب لهم الملابس، انا تلاقيه ركض من اخر بيت أصالة الكنز خربت من الغسيل، عن جد هذا اللي بيصير نفس الشيء بالواقع. يعني انا وانس بالصدفه سبحان الله صف الهاي سكول كنا مع بعض بجده بنفس المدرسه حتى بنفس فريق الكره، فنشوف بعض نلعب مع بعض كره، وبعدين انتقلنا انا وياه رحنا على الجامعه بكندا، هو راح مدينه اوتاوا انا رحت مدينه تورونتو ودرسنا وكنا نشوف مع بعض بالصيف، وحتى بتذكر لما بدأ في مجال اليوتيوب كنت أنا كمان بادئ في مجال اليوتيوب، هو دخل كصانع محتوى وأنا دخلت كأسس مشروع الفان. كان أنس يتابعني قبل ما أنا أتابعه، كان يفوت لعندي يقول لي برو جود جوب فيديوهاتك كتير حلوة كمل، أنا أقول واو إنه حابب إنه أنس بيحضر فيديوهاتي إنه واو أوكي، كنت مستغرب إنه أوكي أنس يعني بعيد وأبصر شوف إنه حاب فيديوهاتي فكان شيء حلو. غيث عرفنا عليهم، قال في ناس صحابنا جايين من كندا، اول مره راح لحاله ثاني مره بعدين قلت له يا اخي عم بتقضي طول الوقت انت معاهم غيث يعني مين هذول الناس يعني، طب عرفنا عليهم يعني خلينا نشوف مين هم يعني. قال لي طبعا اكيد هم حبابين كثير وهيك، فانت انا عملت ريسيرش عنهم قلت ما شاء الله عندهم 3 مليون او شيء زي هيك، وقلت هذا مستحيل يعني الزلمه هذا ما حي حتى لو عرفنا عليه غيث 100 سنه ولا حيسحب علي اصلا ولا حيشوفني من الارض يملم. كثير اوقات بيجي بالصيف بقول لي شو صار عامل، قلت له بدأنا ب2000 وعملنا هيك وعملنا هيك، ولا انت شو صار معك؟ اللي والله بدأت في البرنامج. اللي يعرف أنس يمكن ما بعرف لو عدى 5-10 برامج ما ترك منصة اشتغل فيها، هو يحب يغير. هو بصراحة في دائما بتميز الناجح عن غير الناجح، you have to be consistent and you have to hustle. حسب ما شفت انه كيف قد ما يحاول يفتح قناة هون، فتح يمكن 7 قنوات حتى نجح. صح. ضل 7 سنين لحتى وصل للي بده اياه. هذا درس. في ناس بيفتحوا فيديو واحد او بينزلوا فيديو واحد ما جبت فيوز خلص كنسل، بسكر اليوتيوب كله. والله هو ضل 7 سنين نزل شيء 500 فيديو، نزل كان يستمر، بس كمان خلص واحد بتضايق لما ينجح الموضوع. يعني انا مثلا بدأت المشروع الفان ب 2012 صح، بهذاك الوقت ما حد انتبه علينا يمكن لحتى 2015 2016. نفس الشيء لما هو بدأ في صناعة المحتوى تبدأ مثلا ب1000 متابع 2000 متابع 5000، فالناس دائما بتوقع بشوفوا قصة ناجحة بقول والله هذول فتحوا قناة أنس وأصالة
من سنتين ونجحوا فورا. اللي ما بيعرفوا عن أنس وأصالة لما يعملوا أي شيء يعني صح بيصوروا حياتهم اليومية، ولكن في دراسات بتصير كتير. استمرار أنس وتفكيره بياخذ الموضوع دراسة، مش إنه بس صور ونزل، بيدرس الدراسة. يعني الفيديو إذا ما كان دارسه والعنوان وشو بده يساوي كيف ممكن يفكر لقدام، هو بيفكر لقدام كتير. هذا الشيء لو ما كان موجود ما أعتقد كان وصل للي هو بده يوصله. وبنفس الوقت أصالة تاتش أصالة بالموضوع، لمستها طريقة حكيها كتير صراحة يعني كونكشن. تلطف يس تلطف. في واحد جدي طلع لقدام. أصالة خلص لليوم عم تعيش اليوم. فلما تجمع أنس وأصالة مع بعض بحس بيعطيك المحتوى يلي الكل بده يشوفه. وغير لما تشوفوا شخصية أنس وشخصية أصالة بتشوفوا قد ايه أنس في أشياء ناقصة فيه بتكملها أصالة والعكس، وبحطوا جهد وبحطوا يعني كمية هائلة من التفكير، بيحسبوا حساب كتير أشياء قبل ما يطلعوا يصوروا فيديو أو قبل ما ينزلوا المحتوى. اللي جواتهم واللي براتهم واحد حرفيا هيك. بنكون قاعدين حتى تصوير بودكاست يعني اللي في قلبه طلع للمشاهد وبيحكي نو كروب، ما في كروب خلاص. يعني هو اللي صورناه والله العظيم أنا صورت الكاميرا رولينج، بلشنا تصوير كبسنا زر الريكورد على الكاميرا لحد ما طفينا هوب انحط كله على الهواء. حس سبب نجاح أنس وأصالة هي طيبة القلب، وهي سبحان الله أنا بشوفها من أول ما أحضر الفيديو. سر نجاح قناة أنس وأصالة الإدارة الناجحة من أنس، العفوية من أصالة وبنته ملكية. قولي لي قصتك شلون فتحت قناتك على اليوتيوب. هاي ما بنساه، هذا اليوم ما بنساه. أنس أول مرة إجا، هذا أول مرة التقيت فيه. كان اجينا قعدنا فترة، المهم قعدنا عم نحكي مع بعض، فبقول لي أنت ليش ما بتفتح قناة على اليوتيوب؟ قلت له يا أخي خليني انستغرام، أنا يوتيوب مش جوي أبصر شيء. اللي افتح يوتيوب. قال له بخجل، اللي تعال صور معي وأنا بساعدك. وأنا من نوع كنت أخجل، ما كنت أقدر أطلع مع يعني إنه هيك بس حط كاميرا بوجهي منه. ضل يقنعني ما اقتنعت، مستحي أو خجلان منهم. فهمت؟ بنفس الوقت عماني ماني حاط الفكرة ببالي، يقول لي بدي 5 سنين لحتى أوصل. المهم سافر، رجع مرة تانية، كان قال لي لما أرجع بدي لاقيك ماسك كاميرا حاطة بوجهي. قلت له أوكي. إجا كنت ماسك الكاميرا، أول ما إجا خبيت الكاميرا، ازدحيل. المهم إجا اليوم اللي أقنعني فيه، كنا قاعدين تشيز كيك فاكتوري، إجا صورت فيديو وللأسف مسحته بالغلط. بلي برو أنت إذا بتكمل هلأ باستمرار، أنت بهالتاريخ بهالساعة بهالكذا من هون لبعد سنة أنت حيكون عندك 1,000,000 مشترك. قلت له أوكي أنا حصورها. قلت له يمكن ما أنزلها لما وصلت ب10 شهور، كله بفضل أنس اللي أعطاني البوش. ما كنت تابع حدا، ما كنت بعرف حدا إلا غيث وأنس وأصالة فقط لا غير. أول ما تعرفت على أنس وأصالة عن طريق اليوتيوب، أنا ما كنت بعرفهم. ضليت سهران للساعة 6 الصبح وأنا عم بتفرج من فيديو لفيديو، شغلي الساعة 9 الصبح. ما في لازم تشوف. والله العظيم ضليت شي 3-4 ساعات وأنا قاعد عم بتفرج، بس ما كنت بعرفهم. صار يطلع لي كذا فيديو لأنس وأصالة، وبعدين التقيت فيهم. ومن بعد ما التقيت فيهم يعني ما أحكي لك قديش حبيتهم عن جد. من الناس اللي بدخلوا على القلب بسرعة. بتذكر أفطرنا مع بعض، فعن جد كتير بوقتها هيك دخلوا على قلبي بدون استئذان. ومن وقتها وبكل صراحة صرت أتابع فيديوهاتهم أكتر وأكتر، لأنه عن جد الواحد يعني ممكن يكون في بالنا تصور عن الأشخاص حتى لو حبيناهم من قبل، لكن في أشخاص من بعد ما تشوفهم حبهم بقلبك بيزيد وبيكبر. وأنس وأصالة بالضبط هيك جدا حقيقيين. أنا بتذكر أنا بعرف شخصيتهم على اليوتيوب، ما توقعت بالمرة يكون نفس الشيء بالحقيقة، بس فعليا هم نفس الشيء بالحقيقة. يعني أوكي صحيح في خناقات وهاد ومشاكل، بس بالأخير المعدن نفسه. يعني في بعض اليوتيوبرز يا أخي بتلاقي إنسان هون إنسان ثاني هون، يعني خلاص. بحسها حقيقي. It's real. Everything about it is real. It's like there's some people you see online and you know it's not really like that, but for them I think you can see everything they do. You know, when you watch it, like you know that's how they are in real life.
ما شاء الله يمزح مع بعض، كأنهم أصحاب يحبوا بعض، اهتمامهم في بنتهم، يعني من جد الحياة طبيعية، ما في حياة متصنعة. لأنه عفوي and funny so بتحس لك إنه كل شيء عم بتصوره هو هيك. قبل ما ألتقي بأنس وصالة صراحة كنت بحضر لهم شوية فيديوهات، حضرت لهم الفيديوهات المشهورة لهم، خصوصا إنه أنا كنت كتير أحضر هذا النوع من المحتوى اللي هو المحتوى العائلي عند الأجانب، فبس شفت العرب عملوه أتقنوه. لما أحكي أتقنوه من ناحية إنه جد هالناس كتير بيدخلوا على القلب. أنا متأكد إنه أنس وأصالة عندهم القدرة المادية إنه يجيبوا 5 مصورين بس هم بيمسكوا كاميرا فلوج وبيصوروا حياتهم. الناس خلوك تطور لأنهم بيحبوك وبيحبوا الإشي اللي بتعمله وبيحبوا عفويتك وشخصيتك وبساطتك. فلا تروح تخرب الموضوع إنك تجيب تيم كامل وتجيب استوديو تصوير. فعليا مرات تطورك هو حيكون سبب سقوطك. الظاهرة اللي خلقوها، المعايير اللي حطوها، عم بيشاركوا تفاصيل صغيرة من حياتهم مع المشاهد العربي. هذا الشيء يمكن إحنا زمان ما كنا نشوفه، لكن هلأ حسسوا الواحد إنه جزء من عائلتهم، وهالشيء هذا بخلينا نحس إن إحنا كتير قريبين منهم. فمحبة العالم لإلهم يعني ما شاء الله. أنت تشوف الجمهور اللي عندهم هم جزء من حياتهم، هم عائلتهم اصلا، هم يسمونهم عائله انا صالة. تمام، هن عائله انا صالة، هن مشاركينهم بكل شيء احمد، يعني بادق التفاصيل هن عايشين معهم، هن مشاركينهم بكل شيء. هالعفويه اللي عندهم، الصدق والوضوح والشفافيه باللي عم بيعملوه كتير واضح، ولولا هالصدق هذا كان ما بيقدروا يكملوا، لانه فعلا على قدام الكاميرا قدام السوشيال ميديا الاشخاص بيقدروا ينكشفوا. يا إما أنت بتكون شخص على طبيعتك، يا إما أنت ما بتقدر تضلك مكمل وبتنكشف كل أوراقك، خلص أنت بتصير مكشوف إنك أنت عم بتمثل أو أنت ما عم بتكون حدا حقيقي. فأنس وأصالة عيلة حقيقية بكل معنى الكلمة. متى ما كنت أنت صادق معهم جد والله، يعني أنس وأصالة لو هل كذا سنة هدول لو هن ما كانوا صادقين طوال هالسنين هدول ما بيوصلوا لهم. حسيتهم كتير عفويين وطبيعيين، سو هيك أول ما تشوفهم في عالم بتفوت على القلب وفي عالم ما بتفوت على القلب. لما كنت أشوف فيديوهاتهم كده عمري ما تخيلت يجي يوم إنه إحنا نكون أصحاب. طبعا كنت مرة أشوفهم يعني ماني عارف هم من فين، يعني مرة في دبي، مرة في أمريكا، مرة في كندا، كنت مرة مبسوط بالفيديوهات اللي يسوونها. أنس كلمني تقريبا في أكتوبر، قال أنا جاي إن شاء الله جدة بجلس فيها 10 أيام، نبغى نقابلك. قلت أوكي، ورحت كلمت الشباب قلت يا جماعة الخير بيجي واحد من كندا وصاحبي أول مرة قابله، طبعا نبغى لازم نوريه جدة ونونسه ونمشيه. فكل أخويا اتفقوا قال خلاص بنكون معك. كنت متوتر صراحة لأنه ما أدري وين أوديه، ما أبغى أعيشه إنه كأنه بين أصحابه، لكن هو اللي عيشنا انه هو كأنه هو صاحبنا. يعني اول ما قابلته اكتشفت ان الادمي هذا كان يعرفه من 70 سنة. ليش؟ ضحكته، تعامله، كلامه، شخصيته اللي باليوتيوب نفس شخصيته اللي بالحقيقة. انسان غريب يدخل القلب بسرعة. كنت خلاص اشوف أنس وأصالة ومعي كاميرا، واول ما دخلت عندهم اول ما شافني قال لي ها هي اللي كان يحكي عنها. مرحبا. لا ما بتشرف انت حكيت علي فكر ما شايف الفيديو، ما ضل حدا ما بعت لي اياه. هدي مو معي. هدي كنت منيح والله، مدحتك كنت خيرك. هلا والله سامحنا. حسيت حالي شجرة هيك، تمنيت لو اني شجرة. كانت لحظة تمني اني شجرة يعني. بس لا، اول اشي قال لي بتذكر قال لي طب ليش هيك بس حكيت، ليش ما سبيت علينا طيب؟ كان الفيديو حيطلع احلى لو سبيت علينا. كان فكرته انه انت محتواك انتقاد، خذ راحتك. انا طبيعتي ما بشد على الناس، لما انتقد بكون بمزح اكثر. يعني صراحة كثير لطيفين، يعني صراحة انا كثير بحب أنس وصالة. واللي خلاني انا ادخل في أنس مرة لانه أنس كان اصلا عايش في جدة، فأحس نفس التفكير نفس الكلام كي خلاص نفهم في كيمستري عالي أنا وأنس. أنس وأنا نفس الشيء، يعني مخ نفس الشيء تفكرون نفس المحتوى، تفكرون نفس السنة، كل شيء. أنس من النوع حتى لو بيكره شخص بينصحه، يعني كثير طيب معه، فهمت؟ يعني بيحاول إنه قد ما كان بيجي بينصح، بيقول له برو أنت بتعمل هيك بعتقد إنه أحسن لك، بتعمل هيك بعتقد إنه أحسن لك، شايف أنا فيك شيء لقدام، بيضل ينصح.
احيانا الناس بتطلع على الواحد انه هذا منافسي، والجانب الثاني بيقول لا انا عم بحاول اكبر المنصه اللي نحن فيها ونكبر الاندستري او المجال اللي نحن فيه. ولما تكون نيتك طيبه مع كل الناس، هو واصاله بتعاونوا مع حدا ما بحط في باله هذا كيف ممكن استفيد منه، بيحط في باله انه هذا الشخص حبيته، هذا الشخص عم بيساعدني، خلينا نشارك النجاح. انه عم بيحاول يوضح فكره انه اليوتيوب مش لعبه بس، فهمت؟ صناعة محتوى، صناعه محتوى، وفي له مستقبل. يعني هيك بيعاملني كانه هو اخوي الكبير. انس اخي الكبير بحسه، كل مصايبي كل شيء انا بيخطر ببالي بروح لعنده، ما برد عليه، بمزح برد عليه، دائما بيوقف معي، دائما بيوقف صوبي، ودائما بينصحني. اعتبره شخص انا لما اكون محتار في الحياه بشيء بروح بساله، لانه بحسه كثير هيك ذكي يا اخي، مش طبيعي، كثير ذكي ومنظم. هو بحسه مثل الكمبيوتر، بحسه حدا كثير واعي، يعني انس حدا واعي لدرجه كبيره وانا يعني ام اي وانا اتعلم منه. بيحاول اول شيء بدجني الحكي هيك بيسلم، بعدين بيقول لي برو انا عم بنصحك، تلاقي عيني مره عم نتخانق طول الوقت، برو انا عم بنصحك بس برو انت حطمت لي احلامي. كثير بيعطيك اهتمام بالحكي، يعني بتحس حالك انه لو تقعد تحكي قصه قدامه نص ساعه تلاقيه هيك اوه واو عن جد صار هيك، ما بعرف هو تسليك ولا هو حبيته البني ادم كثير، حبيته. واو شو حسابك على الانستغرام، تعال هيك يحكي معي، شو حسابك على الانستغرام، تعال بعمل لك فولو. بعمل لي فولو، انس بيعمل لي فولو ليش؟ انا وقتها يمكن ما كان عندي 20 30 الف متابع، 20 هيك شيء، بالنسبه انه عم بشوف واحد عنده كان 900 الف اي ثينك او 800 الف كان عنده، انه كثير رقم كثير كبير، يعني انا مستحيل، يعني هذا البني ادم ما حيطلع فيي. انزل صور ويعلق عندي واحكي معاه ويحكي معي ويرد علي وما شو. طب انا شو شايف فيه شيء منيح، ليش انا يرد علي، يعني مين انا، عرفت؟ بس مع الوقت صارت علاقتنا اقوى، صار دائما انس يحكي مع عمور، يحكي لغايه احكي مع عمور خلهم يجوا الشباب نقعد كلنا كذا هيك، كنت اشوفك معاهم، تعرفت عليك من وقتهم. بتلاقي انس قاعد وعم يعطيه وبتعمل هيك وبتعمل هيك وبتعمل هيك، انه هو خدومي، انه انا بعمل خير ليجيني الخير. كثير بيحبوا يقدموا، كثير بيحبوا يساعدوا. يعني هو اول ما اجى لهون ما كان في على اليوتيوبرز الكتار، ما بتحس انه كان في معدودين، ما بتحس انه مع بعض، صح، تحس انه مثلا هون حدا، هون شخص ما بيعرفوا بعض، ما بيطلعوا مع بعض. اجى انس جمع الكل بالضبط، فما خلص عرف الكل على بعض، خلص كلهم صاروا صحبه، بتحسهم انه دائما هلا كل اليوتيوبرز مع بعض. بس نفس الشيء مع عائلات مثل زياد وساره وغيرهم، يعني اول فيديو حقهم حطاه عنده في قناته. شفت هيو حطوا، يعني اول فيديو لزياد وساره، يعني ممكن واحد عادي يقول لك اوكي بصورهم، بس انه ما راح احكي بالفيديو انه روحوا اشتركوا، روحوا اشتركوا في قناتهم، هدول حسابهم بيسووا محتوى حلو، حط لكم الرابط تحت. حبيبي الله يبارك، صار عنده قناه حنحط الرابط تحت. حبيبي الله يبارك فيك. نحن كنا بدنا ننزل اول فيديو، وكان وقتها بالعيد احمد جايب لنا منسف. كان العيد هو كان العيد، كان العيد هو كان العيد، اهلا بالعيد، مرحب بالعيد. كان وقتها تنزيل اول فيديو عنا الساعه 6، كان انس عم يصور فيديو له، فنحن فايتين من الباب اهلا وسهلا وسلم علينا، وزياد وساره، واليوم بدنا ينزلوا اول فيديو لهم وهي رابط قناتهم. فبصراحه يعني هالدعم هذا اللي كان اكيد ما حنسى له اياه لانس، وكميه الحب اللي اجتنا لما نزل فيديو انس، يعني نحن الف الحمد لله نزلنا اول فيديو احمد، الف الحمد لله محبه العالم هي عنا اياها بالدنيا، بس لما نزل فيديو انس علق اليوتيوب تبعي انا الابلكيشن علق، ما عاد علق التليفون، ما عاد صار هيك يعني بسم الله وما شاء الله. كميه الحب اللي اجت من عند انس ومن عند العالم اللي اجت شيء مو طبيعي. هيك سوى معي اول فيديو كمان، قلت له، قال لي كم تتوقع توصل 100,000؟ قلت له والله ما بعرف. طلع الكاميرا، قال غيث فتح قناه، اللي حاب يشترك روح اشتركوا بقناته، حاط لكم حسابه تحت. ها اوكي، اللي ما بيعرف غيث من اكثر الناس اللي بيضحكوا بالانستغرام، وعم حاول اقنعه، هو اشتغل على اليوتيوب، كل شوي بيطنش وبيروح بيطنش وبيروح، فكنتوا كنت تعملوا له فولو على اليوتيوب، لانه هلا من هون للشهر يا غيث يا ويلك من الحسير فني. قد حوصل؟ اوه قد ايه هلا عندك؟ قد 60,000. اوه 100,000 ايزي هلا والله بشهر. شو شهر؟ يومين. فرجوه قوة عيلة الأصالة، لأنه هو عم يحاول يستقل بقوتنا. وصلني وانا نايم، يعني انا فاته 100,000. اوه شو هذا؟ بس تعال خذ الدرقاش. ايش في؟ لسه ما سويت شيء، استنوا اسوي شيء الان. بس هو شاف انه ممكن اكمل، يس
دائما بحب دائما مثل ما قلت لك، ما عنده فكره انه لا كراهيه، نو ما راح اسوي هيك، ما راح اسوي. بحب يفيد. اقص ضفري ولا اخلي برو نصيحه. يس I love you bro، والله I love you. انت كنت اول يوتيوبر عرف الموضوع الحمل، وكنا على هالصفحه. انا كنت في محلك قبل ما يسافروا. كان بدهم بيبي، واي ثينك أصالة حللت وما طلعت حامل. شي ذا كل مرة عم حلل، ما بعرف إذا أنا مبسوطة أو زعلانة أو كذا أو هيك. كنا بالحجر وعملت فيديو عم اتصل باليوتيوبرز، كنت قاعدة هون على السوفاي هيك عم نتسلى مع بعض. بعدين بيقول لي رح أقول لك سر، فقال لي رح أقول لك سر. ما حد يعني يا راجعين على دبي يا اشتروا بقي في شيء. وقت اللي قال أنس إنه أصالة حامل، قصدي أول شيء قلت له عم تمزح، بس بعدين وقت شفت وش أصالة قلت إنه أصالة حامل. لا قلت لهم يو لازم تعملوا جنتل ريفيل وبيبي شاور، أنا بحب هالقصص. فأحمد قال let's do it in برج خليفة. I was like you can فيك تعملها على برج خليفة؟ I was like هي هون برج خليفة. قال لي أنا فيك تعملها على برج خليفة برو. وقت اللي قلتها ما أخذت شيء بشيء، قلت إنه أوكي نايس كومنت من أحمد. When I had برج خليفة I was like يعني لا تمسخر لا تمسخر يعني no way is this gonna happen. It's برج خليفة. You know we're not talking about something small. يعني بعرف gender reveal يعني بالونات شيء صغير، بس مش برج خليفة، مش شيء هالكبر يعني ها كبير أكبر من العالم. وقت اللي صار هالحكي ولا خطر عبالي إنه ممكن نعملها على برج خليفة ولا شيء. قلت إنه نايس إن شاء الله. أنا كنت جالس محلك وأعتقد اللي حسيته قلت أنا قطيت الكلمة I just said it. كيف؟ هل نقدر نسويه؟ لا لازم الحين أشتغل. ومن وقتها أخذنا 4 أشهر. You're so bad at this. شو بدك؟ لك ماسك الكاميرا هيك. شو؟ ما بعرف اقول لك. شو في؟ أنا حامل. No you're not. والله. قولي والله. أصالة إذا مقلة؟ قولي وحياة الله. أصالة. ومع حمل أصالة للمرة الثانية، الفكرة اللي عندنا إياها إن نحاول نعمل أكبر حدث في تاريخ اليوتيوب العربي كصناع محتوى بين أنس وأصالة وكل الناس اللي شفتوهم معانا. الشيء اللي راح نحاول نعمله طموحنا فيه كبير. هل ممكن من دبي من وطننا العربي إن نعمل محتوى ينافس كل المحتوى الأجنبي؟ وهل ممكن إن نحطم الإنترنت ونخلي كل شبكات العالم يتكلمون عنه، من أخبار، من مواقع، من مجلات، من إعلاميين، من صحافة، الكل يتكلم عن العائلة اللي حطمت الإنترنت؟